معنا الرحلة ديالتنا، العطلة غندوزو العطلة ان شاء الله ديال نهاية السنه. واخا هذا العام ما كانش واحد العام اللي هو صعيب، راه باقي ما سالاش باقي دابا غادي تسالي، وبدات كتخرج لنا شي حوايج اللي بصراحة ما كناش كنتسناوهم. كنا كنتسناو باش تحيد عندنا هذا الوباء، ساعة خرجنا وباء اخر. الله يحفظنا، الله يحفظ جميع امه محمد كافة اجمعين يا ربي يا ربي يا ربي تحفظ وصافي. المهم دابا حنا ان شاء الله شادين الطريق، غادي نمشيو الوسط ديال فرنسا. المهم عوالي ان شاء الله الى كتاب، نمشيو لفيرساي، غادي نمشيو لباري، من بعد غادي نحاول اننا نديرو واحد الجولة صغيرة ان شاء الله. المهم ما غنطولش عليكم، غادي نديوكم معنا، غتسالوا معنا كيفاش تشوفوا شنو بس اللي غنمشيو اليوم وشنو غنديروا ان شاء الله. صافي حنا دابا وصلنا، هذه هي البديه ديال ال château de Versailles. château Versailles راه هو اللي باقي بعيد، هذه هي البديه ديالو. حنا غنشوفو، غنحاول اننا نقارو هنايا ونطلعوا ليه باش نوريكم ان شاء الله. هي بصراحة مدينة فيرساي كبيرة كبيرة بزاف. من دابا حيت وصلنا هكا في العشية حتى الغدا ان شاء الله عاد غنتساراوها. دابا غير بغينا نشوفو هكا، حيت في العشية كيكونوا الضواء، بغينا نحاول اننا نشوفوا الاضواء ديال هذا القصر. هي مدينة فيرساي، غتشوفوها دابا بالليل كي كتبان. voilà هنايا كيبان كله ضواو. هنايا كاين ال parking، غير كتجيو هنايا كاين ال parking، حطينا الطوموبيله هنايا. par contre ال parking payant. المهم بالنسبة للناس اللي بغاو يجيو هكا بالسيارة ديالهم، غير باش تكون عندهم معلومة انه الا كانوا جايين dans tous les cas هذه هي الطريق منين غادي يجيو، obligé يدوزو من هاد الطريق هذه. الا داروا GPS اكيد غيخرجوا من هاد الطريق. حنا جينا من هنايا، زدنا من هاد الطواله هذه وحطينا الطوموبيله غير هنايا، غير كتحطوها هنا وكتقطعوا هكا ال chantier، وها هو ال château ديال فيرساي كيفاش كيبان لكم هنايا. لا مسدود على الباب ديالو هذا مسدود. بطبيعة الحال كيف ما كتعرفوا دابا مع هاد الفيروس، مع هادشي اللي كاين دابا على حسب ال protocole sanitaire كلشي مسدود، ما normalement كيدخلوا ليه الناس. voilà مكتوبة سمايا accès fermé exceptionnellement، dommage. فهذا هو قصر فيرساي اللي كاين في مدينة فيرساي، الواقع على بعد 20 كيلومتر الى الجنوب الغربي من مدينة باريس، فهو ما بعيدش على باريس بزاف العاصمة. هو كيتعد من اشهر القصور الاوروبية واجملها على الاطلاق، فهو زوين زوين على المعمار ديالو، غزال بزاف، وكيتعد من افخم القصور في العالم، لان كيعود التاريخ ديالو الى القرن 18، وهو من يعد حاليا من اشهر المعالم السياحية اللي كيجيو لها السياح من العالم باسره، وكيستقطب الناس بزاف على مدار العام كامل. وكيعكس هذا القصر في التصميم ديالو والبناء ديالو على الفن المعماري الكلاسيكي، surtout كان نأكد على الكلاسيكي الفرنسي في القرون الوسطى، كما كيف ما كيبين فاش كتدخلي ليه وكتشوفي المعمار ديالو، كيبين على ان على الثروة وقوه المملكة الفرنسية في ذلك الوقت في القرن 18. كان كيبين على فهو كيبين على الثروة والقوه ديال المملكة الفرنسية. غادي نمشيو l'hôtel، وغادي لكم هنا ال centre ديال فيرساي اللي كاينه la direction ديال باريس. كاين panneau واش غيبان لكم، ها هو هنايا، voilà ها هو هنايا، ها هو panneau باريس، la prochaine destination ان شاء الله. دابا ان شاء الله نوصلوا l'hôtel هكا نوريكم، on sait jamais هكا الا جيتو بغيتو تاخذوا اوتيل وما تكون عندكم هكا فكرة. هو هذا كومباني، حنا غندخلوا ال parking ان شاء الله. ما بعيدش على فيرساي غير ب5 دقائق، ولا هذا تقريبا غير المدينة اللي قريبه ليها ب5 دقائق، ما بعيداش، لان الداخل في ال centre ديال فيرساي لقينا les hôtels غاليين غالي بزاف. داكشي علاش حاولنا ان قلنا لا ما 5 دقائق ولا ان نبقاو تمايا فيرساي. voilà هي la chambre ديالنا 401. يا بسم الله، توكلنا على الله من رسول الله. بسم الله، شحال الضو هو الاول، دايرين بحال dortoir. اول حاجة تواليت، ها انا le dortoir. اربعة ناموسيات. شفنا فين هو. Voilà, salle de bain. Salle de bain, toilette. Sèche-cheveux. اش كي وليت عييت. Voilà, ديك نطلع دوش كبيره. Super. Voilà, يلا دابا غنمشيو نرتاحو. لا غنخليكم هاد الساعه، شوفوا كي وليت حالتي، عييت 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 عييت. نتلاقاو غدا ان شاء الله باش نوريكم ال château ديال فيرساي بنهار كيفاش شنو داير، نوريكم شوية ديال فيرساي المدينه، نوريكم كلشي. نتلاقاو غدا ان شاء الله. انا رجعت لكم الحمد لله، نعسنا مزيان، ارتاحينا، دوشنا البارح مع كان البرد عندك كيف ما كتعرفوا الاتجاه ديال البارك يكون فيه البرد. دوشنا، ارتاحوا الوليدات كيبان لكم ليها عباد قبل الكفازه. دابا غنوجد لهم فطور. بغيت غير نقول لكم قبل ما نخرجوا غنوريكم اللوازم اللي كنجي معايا انا دائما فاش كنكونوا هكا مسافرين، كنمشيو للوطيلات ولا كنمشيو المهم فاش كنكونوا في les chambres d'hôtes كتكون المهم كتكون ضروري كتكون واحد une petite cuisine كيكون فيها كلشي. هكا في les hôtels كتعرفوا ما كيكونش فيهم بزاف ديال اللوازم. الا بغيتو تحاولوا انكم ديروا الاقتصاد، ما بغيتوش تفطروا في ال restaurant ولا تتغداو ولا تفطروا في une cafétéria ولا تتغداو في ال restaurant. En plus دابا مع الحجر الصحي كلشي ساد. نوريكم انا اللوازم اللي كنجيب معايا اللي كيكونوا هما ضروريا ضروريا. بطبيعة الحال كيخدموا بالضو كيف ما كتعرفوا، les hôtels فيهم الضو، وبطبيعة الحال فاش كنكونوا على برا ما كيكونش الضو. راكم عارفين انا عندي واحد un petit réchaud كيخدم ب les cartouches ديال الغاز، هذا كنسخنوا فيه الماكلة ولا كنطيب فيه الماكله. المهم ما غنطولش عليكم، انا غنوريكم اللوازم اللي كنجيب معايا. Voilà، هي اختكم دايرة هنايا une petite cuisine في l'hôtel، دايرة كوزينه. المهم هذا un petit bureau بحال هكا كيف ما وريتكم البارح les pâtes. هذا ديما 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 كنجيبو معايا، ديما كيكون معايا هذا في الطوموبيل لانه كيخدم بالضوء وزوين. عرفتوا علاش؟ لان دابا انا كنسخن فيه الخبز. الخبز حنا كنشريوه هكا كيبقى في، ممكن نديرو في الطوموبيل ما كيضيعش، كنسخنو كياكلوه الوليدات كيجي سخون زوين. Au même temps فيها هاد البلاصة هادي وفيها هادي بجوج كتكون فيهم سخونيه. اشنو كندير انا بعض المرات بحال هكا الا بغيت نطيب شي حاجة كنحاول انني نحلها. Voilà كما كتبان لكم هي كتحل، ها هي كما كتبان لكم هنايا حليتها. هاد la presse ديال البانيني هنايا كنقدر بحال دابا نطيب فيها شي حاجة، نحط فيها كسرونه، نسخن فيها الحليب، نسخن فيها الماء، وهنا نقدر نسخن الخبز. و même temps انا واحد النهار طيبت فيها البيض هكا ما لصق ليا ما حتى حاجة، لان هذه adhésif اللي عند هاد les plaques. و franchement زوينة. انا بعدا كانت ديما معايا هكا فاش كنكونوا في les hôtels كنستعملها بزاف بزاف. دابا كنسخن فيها غير الخبز كما كيبان لكم هكا، انا غنسدها. ديما كنجي معايا كسرونه obligé كسرونه. علاش؟ نقدر نطيب فيها les pâtes، نقدر نطيب فيها الروز، نسخن فيها الماء، نسخن فيها الحليب. عندي هاد une petite théière بحال هكا، هاد انا كندير فيها une petite tisane في العشية، وفي بالنهار انا كندير فيها الحليب. كندير كيعجبني الحليب كتكون فيها ديك la mousse، وبطبيعة الحال الكيسان ضروري. المهم انا كنعجبني اتاي في هاد petite tasse بحال هكا ديال الزجاج هكا في الليل كتبغي تغولاكسي مع راسك كدير هكا une petite tisane. و sinon انا عندي بطبيعة الحال بلاستيك بحال هكا، هادو شاريهم من اكسيون رخاصين، شاريه une petite série. هما هادو المعيلقات والفرشيطات، هنايا des bols des assiettes. وديما كيكون معايا هاد ال bouilloire حتى هو، هذا حتى هو كنسخن فيه الماء. دابا اشنو غادي ندير؟ سخنا فيه الماء، راجلي شرب القهوة، وانا شنو غندير؟ غندير فيه الحليب لداخل وغنسخن فيه الحليب. المهم هاد une petite astuce تقدروا تسخنوا فيه حتى الحليب، هاد les petites bouilloires بحال هكا. وبطبيعة الحال هنا غير هاد la boîte ديال السكر صغيرة، كنشري كلشي بالحجم الصغير بحال هكا باش كيجي ساهل في ال transport. وهنا كيكون voilà ديما عندي الحليب، le pain de mie، هادشي اللي كنحتاجو على حساب الفطور. Mais اللي بغيت نقول لكم انا اليوم اللي مهم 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 وهو هاد la presse هادي و un petit bouilloire، هادو ديما خاصهم يكونوا عندكم في الطوموبيل، on sait jamais. Ben voilà دابا غنفطروا ان شاء الله وغنمشيو لفيرساي وغنوريها لكم ان شاء الله. خصكم سعاد دارتو هنايا في هاد une petite théière، وكنحاول انني نديرو la mousse حيت انا كتعجبني la mousse بزاف. Voilà، هي القهوة ديالي، ها الخبز سخون مقرمش. يلا، وهذه انا ديما كناخذها من اكسيون. باش نقول لكم، هذه هاد la pâte d'amande، هذه ديال اللوز، زوينة بحال املو تماما. غير هي المهم املو راه كتعرفوا خاصو زيت اركان، mais هذه vraiment انا كتعجبني، en plus bio. ديما كناخذها هذه بحال هكا، عوض ما ديروا الشوكولاط ولا ديروا الزبدة ولا ديروا شي حاجه. الا بغيتو تبدلوا، الا بغيتو تاخذوها خذوها، راه بحال كدير شي 2 اورو في اكسيون. المهم هذه انا كتعجبني بزاف، surtout مع هذا الخبز ديال ليدل ديال ال céréales. ها راه برا. Voilà، هذا هو فطور سعاد. ودابا غادي ندوز نغسل الماعن. كيف ما كيبان لكم هنايا حاطه الماعن غنغسلهم، وهنايا غنوريكم البواق اللي غسلت فيه، اللي سخنت فيه الحليب كيبان لكم هنايا. Voilà، كيكون نقي لان الحليب دغيا كيسخنو. راه كيبان لكم لها شوية ديال الحليب لاصق، غادي ندوز عليه غير ب l'éponge صافي وغادي يتنقى مزيان. هذا même بالنسبة للناس اللي عندهم des bébés، اللي عندهم الوليدات الصغار كيبغيو يسخنوا الحليب على حسب الرضاعه، فهذا vraiment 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 pratique. تقدروا même بحال دابا الا مشيتو une station-service غير تبرونشيو وتسخنوا الحليب، هذا كيسهل الامور بزاف بزاف. وديروا بحال هكا، ديروا واحد هكا صغير، ديروا غير السفر كما كندير انا. هاد المعينات كاملين اللي عندي، كاع هاد اللوازم هادو مخليهم انا غير السفر لان كنحتاجهم بزاف وكيسهلوا الامور. وهنايا غادي نوريكم ديما هاد البواطه كنديها معايا، اشنو كندير فيها. غتبان لكم هنايا دايرة فيها une petite éponge باش نغسل الماعن، ودايره فيها une serviette باش كنمسح الطبلة ولا نمسح شي حاجه. بحال دابا كنا في الزنقة وبغينا un air de camping، الطبلة كانت مسخه، خصنا ضروري ندوز عليها هكا بالشيفونه. هذه ديما كنديرها مع هاد l'éponge هذه في هاد البواطه. وهنا عندي هاد القريعه ديال les épices، ديال التوابل، كندير فيها liquide vaisselle صافي، كندير هكا éponge لداخل صافي وكنسد عليها. هذه كنعرفها بانها غادي تلمع باش كنغسل الماعن. Mais voilà، هادشي غير des petites astuces اللي بغيت نوريكم قبل ما نمشيو لفيرساي ان شاء الله. سالينا الفطور، لبسنا حوايجنا، المهم خرجت الوليدات. كيف ما كيبان لكم هنايا، انا ضروري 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 خاصني نجمع البلاصة كيف ما لقيتها نقيه، خاصني نرجعها نقيه. Je sais pas واش نتوما بحالي، المهم قولي لي. انا هذه من العادة ديالتي. كما كيبان لكم هنايا كلشي جمعتو، هنايا كلشي جمعتو، هادشي كله هو نقيتو، جمعنا الحوايج. هنايا ناموسيات، انا غنوريكم على الحمام، جمعنا كلشي. هنا جمعت الفاطي كاع اللي استعملنا باش كيجيو ساهلين، غير كيجيو كيهزوهم. Voilà، شوفوا كلشي جمعتو. Voilà، انا صافي كما وريتكم كلشي جمعناه، كلشي نقيناه، بقات غير فاليزتي انا، هما كلهم مشاو. دابا غنوصل عليهم، غنهبطوا في ال parking، كاينه الطوموبيل، وغنمشيو ان شاء الله لفيرساي. بغيت نقول لكم مارساي، دابا غترجع لمارساي، لا لا، فيرساي. ها كيبان لكم الشتا، mais الشتا رقيقه، سبحان الله العظيم، ماشي ديك الشتا اللي كثيره، غير شتا خفيفه. حنا دابا مبعدينش على باريس، شنا تقريبا واحد 20 دقيقة من هنايا حتى لباريس. داكشي علاش دابا غنمشيو لفيرساي بنهار، حيت البارح شنا بالليل، دابا غادي نمشيو نشوفوه بنهار. غندخلوا للجرده. احنا دابا وصلنا، هذه هي الجرده ديال château de Versailles. Par contre هذا ال château ديال فيرساي مسدود، ما حالينوش للناس انهم يدخلوا ليه، mais غير الجرده هكا تقدروا تدخلوا ليها. ولكن الناس يدخلوا هكا des piétons، الا بغيتو ديروا sport ولا شي حاجة كتدخلوا ليها فابور. Par contre الا بغيتو تدخلوا بالطوموبيل خاصكم تخلصوا. دابا حنا ما عندناش الوقت بزاف، en plus كاينه الشتا على حساب الدراري، غادي ندخلوا بالطوموبيل هكا نوريكم شوية من الداخل. ندخلوا للجرده ديال ال château ديال فيرساي بالطوموبيل، تخلصوا 6 اورو الدخله، وبالنسبة للناس اللي يدخلوا على رجلهم يدخلوا فابور. Ah oui، voilà صافي. دابا حنا خدينا ticket، انا غنوريكم 6 اورو واحد. دابا دخلنا لل château، الجرده ديال ال château هادي. Voilà، كيعطيوكم هاد ال ticket هذا. Voilà، place 6 اورو، خلصنا 6 اورو le 23 ديسمبر ها هي 2020. Par contre كبيرة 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 بزاف. دابا ها حنا دابا وصلنا للجرده ديال ال château de Versailles. حطينا الطوموبيله، كاين ال parking لداخل، واخا تدخلوا بالطوموبيل كاين ال parking هنا لداخل. الا بغيتو تمشيو هكا شوية على رجليكم، بغيتو تفيلميو، بغيتو تصوروا، ما شكل ديال كيفاش شنو داير. Voilà، كاينين même اللي كيدخلوا هكا كيديروا ال vélo. بصراحة هذه زوينة بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا sport. واو، هنايا الهدوء التام اللي بغى يدير sport. هنا هاد الاتجاه الاخر كما كيبان لكم كبيرة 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 بزاف. Par contre هنايا هذه هي البلاصة اللي فيها شجر اللي bien taillé، سادينها ما خلاو حتى واحد يدخل. Dommage ما نقدرش نفيلمي لكم الداخل ديالها، mais voilà كما كيبان لكم كاين هنايا على برا ما شاء الله هكتارات وهكتارات وهكتارات. الانسان يمشي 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 تيعيا وما نكملهاش. Par contre بالنسبة اللي بغيتو تجيو مع وليداتكم تمشاو ولا vraiment واحد l'espace اللي تقدروا دير فيه une activité physique tranquille، ما كاين لا صداع حتى حاجة. شوفوا هنا يجري العود. Alors دابا جيت الاتجاه الاخر، الاتجاه اللي كنا فيه الرئيسي هو اللي كاين لهيها، اللي كاين فيه ال château. دابا خرجنا من الجرده وجينا لل château، كيف ما قلت لكم ال château مسدود malheureusement، وكاينه la galerie des glaces aussi فيها كاع هذاك الشيء بحال هكا ديال les châteaux، la décoration كلشي mais ساد. قالوا لنا راه كاين داخل في ال château mais ساد. شنو غندير دابا؟ غادي غير نطلع هنايا، غنحاول انني غير نوريكم واحد شوية. ما كيبان لكم كلشي مسدود. Voilà كيف ما كتشوفوا هنايا. المهم دابا كاسين كيصوبوا فيه، كيديروا la rénovation apparemment، كيعاودوا يصوبوا في المعمار ديالو. صافي هادشي اللي كاين هنايا في فيرساي. كاين القصر le palais هو هذا، كاين الجرده ديال le château، ال jardin du château de Versailles صافي، وكاين le palais des glaces صافي. هادشي اللي كاين هنايا في فيرساي. و sinon هي واحد المدينة اللي هي كبيرة كبيرة بزاف بالنسبة للمقارنه مع باريس. Je crois ان باريس فيها ما يتشاف على فيرساي. اللي هي لتحت كاينه l'écurie هنايا فين كيبان لكم هنايا فين كاين هاد ال panneau هذا، هنايا كاينه l'écurie فين دايرين الخيل ديال les calèches، ديال الكروسات، les carrousels ديال الرئيس، ديال الملوك اللي كانوا بكري. Les carrousels باقي واقيلا كاين حتى ال musée حتى هو كاين لداخل. المهم دابا مانعين ندخل، sinon كانت غتكون زوينة اننا ندخلوا نشوفوا الخيل. انا كيعجبني الخيل بزاف، mais malheureusement ما نقدروش ندخلوا ليه. Voilà حنا غنبقاو غير من البعيد كيف ما وريتكم دابا. صافي هادشي اللي كاين هنايا. Et voilà غادي نختم معكم الفيديو ديال هذا النهار من مدينة فيرساي. بغيت نوريكم غير واحد شوية من هذه المدينة وما تكون عندكم فكرة على مدينة فيرساي كيفاش شنو دايرة. هادشي اللي كاين فيها كما قلت لكم، كاين فيها le palais de Versailles، كاين فيها le jardin de Versailles، وكاين فيها le palais des glaces اللي كاين في القصر الداخل. نقول لكم نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش ب des likes. الى الفيديو القادم ان شاء الله، تحياتي وقبلاتي كما العادة، في امان الله وحفظه، الى اللقاء.